بسم الله الرحمن الرحيم. يا سند يا صمد يا الله، يا رحمن يا الله، يا فتاح يا نفاح يا الله، يا رحمن يا الله، يا ظهير يا كبير يا الله، يا رحمن يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا كافي يا شافي يا الله، يا رحمن يا الله، يا شامخ يا بازخ يا الله، يا رحمن يا الله، يا وافي يا معافي يا الله، يا رحمن يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا لطيف يا خبير يا الله، يا رحمن يا الله، يا طالب يا غالب يا الله، يا رحمن يا الله، يا باعث يا وارث يا الله، يا رحمن يا الله، يا طهور يا شكور يا الله، يا رحمن يا الله، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سند يا صمد يا الله، يا رحمن يا الله، يا فتاح يا نفاح يا الله، يا رحمن يا الله، يا ظهير يا كبير يا الله، يا رحمن يا الله،
يا ذا الجلال والإكرام يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن يا الله يا شامخ يا بازخ يا الله يا رحمن يا الله يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا لطيف يا خبير يا الله يا رحمن يا الله يا طالب يا غالب يا الله يا رحمن يا الله يا باعث يا وارث يا الله يا رحمن يا الله يا طهور يا شكور يا الله يا رحمن يا الله رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.